الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، المشاهدون الأعزاء، معكم في برنامج محكمات. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفتح علينا فتوح العارفين وأن يعلمنا ما جهلنا، يذكرنا ما نسينا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نقف اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى مع آية في كتاب الله سبحانه وتعالى تشكل ركنا أساسيا في برنامج محكمات، وهي آية في سورة الفاتحة. هذه السورة التي افتتح بها كتاب الله سبحانه وتعالى. يقول الله سبحانه وتعالى فيها في منتصفها: إياك نعبد وإياك نستعين. مفهوم العبادة من المفاهيم العظيمة التي لا بد للعبد المسلم أن يتعرف عليه، ذلك لأن العبادة وردت بمفردات عديدة جدا في كتاب الله سبحانه وتعالى، وصلت تقريبا إلى 274 مفردة في 152 موضع من كتاب الله سبحانه وتعالى. فهذا الكم الكبير من الحديث عن العبادة، لا بد المسلم أن يتعرف على هذا المفهوم. هذه الآية اشتملت على أمرين أساسيين: الأمر الأول إياك نعبد، والأمر الثاني إياك نستعين. وهنا نلاحظ أن الآية في وضعها الطبيعي يمكن أن نقول نستعين إياك، نعبد إياك ونستعين إياك، لكن حصل تقديم وتأخير، وهذا التقديم والتأخير الذي حصل فيها بسبب موضوع مهم جدا، وهو الحصر، أي نحصر العبادة في عبادة الله سبحانه وتعالى، ونحصر الاستعانة في الله سبحانه وتعالى. ولو جينا الدين كله تقريبا هذه الآية تشتمل عليه، فالدين كله عبادة واستعانة، عبادة واستعانة، أي عبادة الله سبحانه وتعالى واللجوء إليه والقصد والإنابة والخشية، وأن نستعين في عبادتنا كذلك بالله سبحانه وتعالى، لأن الله تبارك وتعالى هو الخالق والمحيي والمدبر، وبالتالي هو مالك الملك، فنستعين كذلك بالله على عبادتنا لله. وهذا مفهوم عظيم جدا. لذلك هذه الآية أو هذه السورة التي اشتملت على هذه الآية جعلها النبي صلى الله عليه وسلم أم الكتاب، وهي السبع المثاني، أي هذه السورة. ونعبد الله سبحانه وتعالى في صلواتنا، نتعبد الله سبحانه وتعالى في صلواتنا بقراءة سورة الفاتحة التي فيها إياك نعبد وإياك نستعين. وقد فتح الله سبحانه وتعالى على شيخ الإسلام ابن القيم عليه رحمة الله، ابن القيم الجوزية، عندما كتب كتابه مدارج السالكين بين منازل إياك نعبد وإياك نستعين، فحرص أن يعطي هذه المفردة وخاصة سورة الفاتحة، يعطيها حظا عظيما من النظر والتأمل والتفكر حتى يجلي هذا المفهوم. وبطبيعة الحال حلقة محكمات هي حلقة مختصرة، لا تسمح لنا بالتفاصيل الكثيرة حول الحديث في موضوع العبادة، ولكن فقط نقول بأن الأنبياء جميعا جاءوا مؤكدين لهذا المفهوم. كل رسول من رسل الله تبارك وتعالى يقول لقومه اعبدوا الله، والله عز وجل يقول: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وكل رسول يقول لقومه اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فنلاحظ بأن عبادة الله سبحانه وتعالى هي محور حركة الرسل ودعوة الرسل ودعوة الأنبياء. نقف إن شاء الله في مسائل عديدة نلخص من خلالها هذا المفهوم ليكون مفهوما محكما يستطيع الإنسان البسيط يفهم على الأقل والله من إياك نعبد وإياك نستعين مسائل لا بد أن تفيده إن شاء الله في حياته. وليس هنا بطبيعة الحال البرنامج ليس برنامج مخصص للتفسير، ولكن نقف بإذن الله عز وجل وقفات مهمة جدا حول كل آية من كتاب الله سبحانه وتعالى، ولن نزيد في برنامج محكمات عن آية واحدة لكل حلقة. إياك نعبد وإياك نستعين. أول مسألة في هذا الموضوع
وهنا فقط سأحصر إن شاء الله الحديث حول مفهوم العبادة. موضوع الاستعانة سأتركه إن شاء الله، لكن إياك نعبد، يا رب إياك نخص بالعبادة ولا نعبد غيرك. ما هي العبادة؟ أول مسألة تعريف العبادة. تعريف العبادة عند العرب، عندما يقول العربي طريق معبد يقصد بذلك طريق سهل ومذلل، وطريق مسلوك، طريق مسلوك ومذلل. وبالتالي هذا المعنى الذي هو في اللغة العربية معنى التذلل سنلاحظ بأنه أيضا حاضر في المفهوم الاصطلاحي للعبادة. في المفهوم الاصطلاحي للعبادة حيث عرفها شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله بأن العبادة هو اسم جامع لكل ما يحبه الله تبارك وتعالى ويرضاه من الأقوال والأفعال والأعمال الظاهرة والباطنة. هذا التعريف الشامل الجامع الذي لخص به شيخ الإسلام ابن تيمية مفهوم العبادة في أوسع تعريف، وأخرجها من دائرة الطقوس إلى دائرة المعاملات أيضا وليس فقط دائرة الطقوس، ومن دائرة الأفعال فقط إلى دائرة التروك كذلك، أي أنه ما يبغضه الله سبحانه وتعالى. فإذا أول مسألة هو أن العبادة بمعناها الجامع الشامل هي كل أمر محبوب لله سبحانه وتعالى. وبالتالي نلاحظ في هذا التعريف هنالك قيود ونلخصها في قيدين أساسيين. القيد الأول أن العبادة أمر محبوب لله تبارك وتعالى، فما هو مبغوض لله سبحانه وتعالى ليس من العبادة، فلا يتعبد الله إلا بما يحب. هذه مسألة مهمة جدا. المسألة الثانية هو أن القيد الثاني هو أن العبادة لا بد فيها من أن تكون مشروعة، وهذه إن شاء الله أفرد لها فقرة، لكن قيدين أساسيين. القيد الأول أن تكون محبوبة لله تبارك وتعالى، الأمر الثاني أن تكون مشروعة. إذن هذه المسألة الأولى في موضوع التعريف. المسألة الثانية أيضا هي أركان العبادة. العبادة تقوم على ركنين أساسيين. الركن الأول هو محبة الله سبحانه وتعالى، والركن الثاني التذلل والتعظيم لله عز وجل. فلا عبادة بلا محبة ولا عبادة بلا تذلل وانقياد وطاعة. هذه مسألة مهمة. يعني ماهية العبادة أن العبادة تقوم على حب الله، فلا يكون الإنسان عابدا لشيء وهو كاره ومبغض له، ولا يكون الإنسان أيضا محبا لشيء وهو لا يطيعه ولا يتذلل له. إذن التذلل والمحبة هما أركان العبادة، فإذا فقد أحد هذين الركنين فقدت العبادة. فلا عبادة بلا محبة ولا عبادة بلا تذلل وطاعة وانكسار لله سبحانه وتعالى. المسألة الثالثة في موضوع العبادة هو أن العبادة لا بد فيها من أن تكون مشروعة، وهي أن العبادة توقيفية، فلا نتعبد الله سبحانه وتعالى إلا بما شرع. ولذلك شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله يقول جماع الدين، أي الدين كله يجتمع حول أن لا نعبد إلا الله، وأن لا نعبده إلا بما شرع، لا نعبده بالبدع. المسألة الثالثة هنا العبادة التوقيفية. أي عبادة تقوم بها تريد أن تتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى لا بد أن تقف مع نفسك وقفة، وهو هل شرعها الله في كتابه؟ هل طبقها النبي صلى الله عليه وسلم في حياته؟ هل عمل بها الصحابة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وساروا عليها لتكون سبيلا للمؤمنين أم ليس كذلك؟ إذا نحن في المسألة الثالثة نقول العبادات توقيفية. وهنا عموما قاعدة مهمة جدا في موضوع العبادات والمعاملات، يقولون الأصل في العبادات التوقيف والأصل في المعاملات الإباحة. فالذي يطالب بالدليل في موضوع العبادات هو من يأمر من يفعل، الذي يفعل عبادة معينة يقال له ما دليلك. وفي المعاملات الأصل أن الناس يتعاملون ويتحركون في حياتهم العملية، الذي يطالب بالدليل هو من يمنعهم عن هذه الإباحة التي أباحها الله. هذا الأصل. إذا المسألة الثالثة هي توقيفية العبادة. المسألة الرابعة غائية العبادة، وهو أن العبادة هي غاية الخلق. الخلق عندما خلقهم الله سبحانه وتعالى خلقهم لعبادته. الله عز وجل يقول وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إذن غايتنا في هذا الوجود أن نعبد الله. إذن إياك نعبد هذه هي الغاية. فإذا كان الإنسان لم يعبد الله في حياته فقد خسر خسرانا مبينا، وإذا لم يعبد الله في حياته فقد خرج عن غاية وجوده وتحول إلى شيء آخر، تحول إلى الحيوانية ويخرج من دائرة التكليف، أو يكون بإرادته خرج من دائرة التكليف اختيارا. ولكن هذه الغاية ستظل أساسية ومهمة جدا. وبما أن الإنسان مركوز في داخله لأنه خلق للعبادة، فمن لم يعبد الله عبد غيره، ومن لم يتعلق بالله تعلق بغيره، ومن لم يطع الله عز وجل أطاع غيره، وهكذا. وخاصة في معادلة الرحمن والشيطان، من لم يعبد الرحمن عبد الشيطان، ومن لم يتمسك بالهدى اتبع الهوى، وهكذا. ومن لم يتبع الهدى اتبع الهوى. إذن المسألة الرابعة هي غائية العبادة. المسألة الخامسة وهي مهمة جدا أيضا في هذا المضمار أو في هذه الحلقة، هو موضوع أن العبادة شرعت لمصلحة الإنسان ومنفعته لا لمصلحة الله ومنفعته. يعني الله سبحانه وتعالى لا ينتفع بعبادتنا، لا يستفيد من عبادتنا، ليست له مصلحة ذاتية في عبادتنا، فالله الغني وكماله متعلق بذاته، لا علاقة له بما نفعله نحن. لو أن أولكم يا بني آدم، لو أن أولكم يا بني آدم لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على صعيد واحد، أو أنهم كانوا على أتقى قلب رجل منكم ما زاد ذلك في ملك الله شيء. ولو كنا على أتعس منها، على أفجر قلب رجل أو أكفر قلب رجل في الدنيا ما نقص ذلك من ملك الله شيء. فالله عز وجل ملكه وعظمته وكبرياؤه قائم بذاته جل جلاله. ولذلك إن أحسنتم لأنفسكم، وإن ظلمتم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. إذن الغائية هذه أو الخامسة اللي هي موضوع المصلحة في العبادة هي للإنسان، تعود على الإنسان وليس على الله، لله سبحانه وتعالى. يعني الله لما شرع لنا التعبد هو لمصلحتنا، لصلاحنا، لطهوريتنا، لإصلاح حياتنا، لإصلاح مفهوم الاستخلاف في الأرض، لأن الاستخلاف في الأرض والعمران لا يصلح إلا بالتعبد لله سبحانه وتعالى، فإذن هو لمصلحتنا. سادسا أقسام العبادة. العبادة على كل يمكن أن تكون هنالك عدة أقسام، ولكن أنا فقط لاختصار لكسب الوقت أتكلم عن 3 من هذه الأقسام. القسم الأول العبادة باعتبار ذاتها. يعني لو نظرنا إلى ذات العبادة فهي إما أنها فعلية أو أنها تركية. يعني إما أفعال نفعلها وإما تروك نتركها. ما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم وما نهيتكم عنه فانتهوا. فكل أنواع العبادة التي عرفناها بالتعريف، تعريف شيخ الإسلام ابن تيمية، هي إما أفعال وإما تروك. موضوع الأفعال واضح، لكن موضوع التروك يحتاج إلى أن نقول التروك أي الأمور التي نتركها تعبدا لله سبحانه وتعالى يتطلب فيها القصد، ويتطلب فيها الاحتساب، ويتطلب فيها أن يكون الترك تركا ليس عدميا. يعني الشخص الذي لا شهوة له في مثلا في والعياذ بالله في الفواحش تاركها هكذا، ولم يقصد أن يترك الفاحشة كفاحشة، وليست له نفس تحدثه بذلك، هذا لا يثاب على على تركه الفواحش. ولكن الذي يثاب على ترك الفواحش أن يكون قادرا على فعلها، وأن يكون ممتنعا قصدا، وأن يحتسب الأجر عند الله سبحانه وتعالى. وبالتالي هنا القسم الأول اللي هي الأفعال والتروك، أي أنها فعلية وتركية. الأمر الثاني أن ننظر إلى متعلق العبادة، فهي عبادة إما أن تكون عبادات ظاهرة وإما أن تكون عبادات باطنة. والعبادات الباطنة هي العبادات القلبية كالمحبة والخوف والرجاء والخشية والإنابة وغير ذلك. والعبادات الظاهرة كالصلاة والصيام والحج والنفقة وغير ذلك من الأشياء التي نتعبد الله سبحانه وتعالى بها ظاهرا. وهنا كجنس لو نظرنا إلى جنس هذه الأشياء، جنس التعبد الظاهر والتعبد الباطن، سنلاحظ بأن التعبد الباطني هو أفضل وأقوى وأكثر تأثيرا من التعبد الظاهري. وأي تعبد ظاهري إذا خلا
من التعبد الباطني فإنه يكون قليل التأثير. يعني مثلا الصلاة إذا لم تؤدي إلى ذكر الله سبحانه وتعالى وخشيته لن تؤثر بطبيعة الحال في أن تكون تاركا للفحشاء والمنكر، والله عز وجل يقول إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. فالعبادات الظاهرة يجب أن تؤدي بنا إلى تأثير باطني، والعبادات الباطنية يجب أن تنعكس كذلك في سلوكنا أيضا الظاهري. إذن هذه من حيث القسم الثاني، هو من حيث الذات، قلنا الفعل والترك من حيث المتعلق الظاهر والباطن. من حيث الحكم، حكمها العبادات كلها لا تخرج، حكم العبادات لا يخرج عن أمرين، إما أن تكون عبادة واجبة وإما أن تكون عبادة مستحبة. يعني لا تجد غير ذلك. فالعبادات كلها لو نظرت إليها إما أنها عبادات أديت فيها واجب وإما أنها عبادات أديت فيها مستحب. سابعا من الأشياء أيضا المهمة جدا في هذا في مسائلنا في الحديث عن العبادة هو أن اهتداؤك للعبادة وإقبالك عليها منحة ونعمة من الله سبحانه وتعالى. والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. فالله هو الذي خلقك وأعدك وأمدك وجهزك وأنعم عليك، وبالتالي أن تهتدي إلى عبادة الله إنما كان الاهتداء إليها أولا بأمر الله سبحانه وتعالى، فهو الذي دلك على العبادات وهو الذي هيأك جسمانيا للعبادات وهو الذي أيضا هيأ قلبك بالتوفيق والسداد للعبادات. وبالتالي أولا لا بد أن تنظر إلى أن العبادات محض فضل الله سبحانه وتعالى عليك، وبالتالي الثواب الذي سيترتب على هذه العبادات أيضا محض فضل الله تبارك وتعالى. وبالتالي ليس هنالك من يوجب على الله سبحانه وتعالى بأن والله لا بد أن يثيبه، لا، ثوابنا في العبادات إنما هو محض فضل الله تبارك وتعالى. لذلك لا بد في موضوع العبادة أن ننظر إلى هذا الجانب، فالعبادات هي أسباب لرحمة الله، أسباب لفضل الله، لكنها ليست مكافئة لما سيستحقه هذا العبد من الله سبحانه وتعالى. على كل يمكن للإنسان إن شاء الله أن يتأمل أكثر في موضوع العبادات وينظر فيها في مسائل أكثر من ذلك، وخاصة في كتابات شيخ الإسلام ابن تيمية، في كتاب العبودية لشيخ الإسلام ابن تيمية، وفي كتاب كذلك مدارج السالكين الإمام ابن القيم وغير ذلك من العلماء، فإن في ذلك من المعارف والعلوم ما يمكن إن شاء الله يستفيد منها الإنسان. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل إياك نعبد وإياك نستعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.